بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهارده هننضف مع بعض الكرشه بطريقه سهله جدا جدا، من غير بقى اي افتكاسات، من غير بيكنج باودر، من غير ملح ليمون، من غير بيكربونات الصوديوم، من غير اي حاجه خالص، بطريقه سهله جدا جدا جدا. وهتبصوا هتبقى بيضه زي الشمعه ديت كده. الغربال بتاع الكرشه كده زي ما انتم شايفين، جزء كده غربال كبير بحاله، وكمان في جزء كده من اللي هي الكرشه اللي بتكون فيها شعر زي ما انتم شايفين كده. طبعا جبتها كانت عندي في الفريزر، انا فكيتها وهنضفها معاكم بطريقه ولا اسهل ولا اروع من كده. وكمان هنضفها بطريقه حلوه جدا جدا بحيث ان ما يكونش فيها زفاره نهائيا. تعالوا نشوف بقى مع بعض. انا طبعا حل على النار، بس اول حاجه طبعا بوريكم الحته كده. بصوا دي كده الكرشه اللي هي الحته اللي فيها شعر، هي اللي بتكون الشعر بتاعها كبير. وطبعا الحته التانية اللي بتكون عامله زي الغربال كده زي ما انتم شايفين. ده طبعا بتكون دي اكتر حته متعبه في تنظيف الكرشه، لان طبعا الفراغات بتاعه الغربال ديت او الزاويه اللي انتم شايفينها دي بتكون بقى يمين وشمال وبتتعب في التنظيف. هننضفها مع بعض بطريقه سهله خالص. اول حاجه معانا السر في المكون النهارده الميه السخنه. الميه السخنه النهارده بتخلي الكرشه ملهاش حل، وبتنضف بتكون بيضه زي الشمع. طبعا معانا كده حله هنحط فيها ليمونه، مش هنضيف اي حاجه خالص، ليمونه بس. وهنخلي الميه تسخن بس مش هتغلي. ما تخلوهاش تغلي منكم علشان الكرشه مش تجرمس كده وتدخل في السوا. لا، هنخليها سخنه بس، يا دوبك ايدينا تستحملها. تمام كده. وبعد كده طبعا هنحط كده الكرشه فيها وبص تقلبتين كده وهنطلعها على طول. مش هنطول في الميه علشان طبعا الكرشه مش تكش مننا. تمام كده. اهو انا هحاول بس نغلفها كده بكل الميه كده زي ما انتم شايفين، ونتاكد تماما انها سخنت. اهي ما شاء الله سهله جدا في التنظيف. وهنجربوها مع اي نوع كرشه بقى، كبيره صغيره. دي كرشه بلدي يا جماعه، كان حمال اللي جايبها وكانت عندنا في الفريزر. حتى لما عرضت مشتريات العيد ما جبتش كرشه، قلت لكم ان حمايه جابها. تمام كده. بصوا الماء السخنه بدات تخلي الطبقه اللي هي الغامقه السمراء اللي فوق دي تطلع. وهنبدأ كده نطلعها كده زي ما انتم شايفين. وتعالوا مع بعض نجردها كده بالسكين، هنلاقيها بتطلع بكل سهولة. بصوا اهو شايفين. كمان لما حد بيكون بيمسك قصادك يعني بيكون التنظيف اسرع وبيكون اسهل. بصوا اهو كده. هتفضلوا تكحتوا فيها كده زي ما انتم شايفين. ولو حسيتوا ان الكرشه معاكم بردت، حطوها في الميه تاني ويطلعوها تاني، يا دوبك تغطوها كده او تبلوها بالميه السخنه وتطلعوها على طول، ما تخلوهاش تقعد كتير. والحله طبعا احنا سايبينها على نار هاديه عشان خاطر الميه بتاعتها مش تبرد. وهنفضل بقى اكحت فيها كده شويه كده زي ما انتم شايفين كده لغايه لما اتاكد تماما ان هي بقت بيضه زي الشمع من غير اي اضافات. اكتر حته صعبه في تنظيف الكرشه هي الكرشه اللي هي الغربال اللي انتم شايفينها دي، لانها طبعا بتكون مشرشطه كده وبتكون عامله زي العيون. الطبقه اللي جوه دي بتكون كده يعني داخله لجوه كده، فبتبقى صعبه في التنظيف. عايزه اقول لكم كمان ان هي بدات تطلع كمان بايديا اهين، بس طبعا بالسكينه بيكون اسرع. فانا همسكها كده انضفها كلها واوريكم النتيجه دلوقتي. اهو كده زي ما انتم شايفين ما شاء الله. انا جبت كده حماتي بس جت بعد طبعا ما نضفت جزء كبير منها. شدت قصادي وفي ثانيه كنا منضفينها، ما خدتش منه وقت خالص لانها طبعا الطبقه بتطلع بكل سهوله. بصوا الحته اللي بتتنضف بتكون حلوه ازاي، بتكون بيضه زي الشمع ما شاء الله. اهو شايفين. هفضل كده اجرد فيها كده او اعملها كده بالسكينه، انضفها كده بالسكينه. بصوا الحته اللي هي فيها شعر دي هوريها لكم كمان دلوقتي بتتنضف بكل سهوله. بصوا ديت الحته اللي هي بتاعه الطرف. بصوا بيضه خالص ازاي. بس طبعا الكرشه محتاجه حد يشدها قصادي عشان خاطر السكينه تمشي مسافه طويله، ما تعترسش كده او تاخد مطب كده في الطريق فبتتعطلي. لكن لما حد بيشدها قصادك ما شاء الله بتبقى فله. ديت طبعا بصوا شكلها بعد ما قعدت اجرد فيها كده شويه كده زي ما انتم شايفين، شويه محترمين، واعيد وازيد فيها كده زي ما انتم شايفين لغايه لما اتاكدت تماما انها نطفت كده من كل. بصوا طالع منها حاجات سمراء قد ايه. شايفين. هوريها لكم دلوقتي. طبعا الدنيا اتطربت واتربشت كده حواليا اهو زي ما انتم شايفين ما شاء الله نطفت خالص ما شاء الله. بصوا الحاجات اللي طلعت منها شوفوا قد ايه. بصوا ده كله شعر كده كان لازق في الكرشه او الطبقه اللازقه اللي كانت لازقه في الكرشه كده.
هاخدها بقى اشطفها كده تحت الحنفيه تحت ميه جاريه، وهوريكم شكلها بعد ما نشيل كل الحاجات السمراء الموجوده جواها دي. اهو كده زي ما انتم شايفين. اللي هي الكرشه اللي هي بالنوع ده طبعا بتمشي كل اتجاه كده يمين وشمال، وبتاخديه وبتدي عليكي كده لغايه لما تتاكدي ان الزاويه بتاعت الكرشه دي اتنضفت. اهي بعد ما شطفتها كده زي ما انتم شايفين ما شاء الله بقت زي الفل ما شاء الله. تعالوا بقى علشان نتخلص من الريحه بتاعت الكرشه. طبعا احنا حاطين ميه واحنا بنصمتها كده على النار، حطينا ليمونه، دي ليمونه بتخلي ريحتها حلوه. بعد ما بننضفها خالص ونشيل الطبقه الشينه اللي فيها ديت او الطبقه اللي مش نظيفه، بجيب كده ليمونتين كده كبار وملح. وانا الصراحه ما كانش عندي دقيق ذره، لو عندك دقيق ذره حطيه ممتاز. وبجيب كمان معلقه جنزبيل. الجنزبيل دي بصوا له مفعول السحر في التنظيف. جنزبيل اخر حبه كانوا في البرطمان اهو، حوالي معلقه صغيره اللي كانت موجوده. وهمسكها بصوا هفركها كويس جدا جدا. انا هحط التليفون كده على جنب او الكاميرا على جنب، وهفضل افرك فيها كده بايديا الاتنين، وبعد كده هزودها شويه ميه وهسيبها قد نص ساعه كده في الميه بالملح بالجنزبيل، ولو معلقه دقيق كمان تبقى فله. بصوا حطيت عليها ميه اهي وهسيبها قد نص ساعه تنقع كده وتشرب كده من الميه بالليمون كده بالملح بالجنزبيل، تقضي على اي زفاره. الجنزبيل دي الصراحه حاجه كده عبقريه. طبعا شطفتها اكتر من مره تحت الحنفيه، ودي بصوا بقت عامله ازاي، وريحتها بقت جميله خالص خالص. اللي بيخلي ريحتها وحشه الطبقه السمراء اللي بتكون موجوده فيها. بصوا بقت بيضه زي الشمعه. الكرشه والممبار والكوارع من الحاجات اللي انا ما بعرفش اكلها من ايد اي حد، لازم اكون انا اللي عاملاها بايديا. لو اكلتها من عند اي حد يعني بقرف جدا من لما بشوفها كده بيسووها بالطبقه السوداء اللي فيها دي. لكن انا لازم اخليها في بيضه كده فله كده شمعه كده منوره ما شاء الله. زي ما انتم شايفين نضفناه بكل سهوله من غير اي افتكاسات بالميه السخنه. لو عجبتكم بقى الطريقه اكتبوا لي في الكومنتات، وما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب او الاشتراك في القناه. ما تنسوش كمان تفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. واشوفكم بقى في فيديو جديد. مع السلامه حبايب قلبي، مع السلامه.